9. وفي هاد اللحظة غنزيدو عليهم الروج بحال هكا، le vin rouge. كاينين حتى غير تصيبت بال vin blanc، كنزيدو بحال هكا ال vin rouge وكنخليوها تقريبا الكاس كبير. بلا ما يبداو البنات يبقاو يعايروا، اللي بغى يطيب به راه تيجيب الماكلة بنينه وزوينه، اللي بغى يطيب به، اللي ما بغاش يطيب به كبوا الخل ولا كبوا عصير تفاح ولا انا مالي. السلام عليكم، كديرين بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا باحسن الاحوال. بغيت نقول لكم شكون اللي فينا ما كانت كتبع اكرام بيلانوفا في اياماتها، ملي كانت كتبارطاجي معنا وصفات، كانت كتبارطاجي معنا مثلا غير روتين في الدار، كانت كتبارطاجي معنا بزاف ديال الحويجات. هي من الاوائل في ال social media، كانت كتبين لنا الوجه البريء، كنا كنشوف هذيك البنية اللي مكافحة كتقاتل وكل شيء. الحاجة الوحيدة اللي ولات كدير مؤخرا ملي تنسات، يعني دابا صافي راه تنسات، الانسان كيدوز واحد ال période في ال social media صافي كيتنسى، او بالاحرى ملي ما كتبقيش زعما كتحطي دائما دائما دائما، ما كيكونش عندك واحد المحتوى للناس. مثلا كديري اخبار، okay الواحد غيبقى يتفرج فيك لانه كتجيبي ليه اخبار، كتحطي معلومات واحد غادي يبقى يتفرج فيك لانك كتجيبي ليه معلومات. كنتي كديري روتينات ودرا غيجي واحد الوقت اللي صافي كتنساي. اشنو ولات كدير هاد الاخت؟ مرة كدير شي فيديو بحال كيف ما كنقولوا كتحرك به المشاهدة او كتبغي تنغز به الشعب المغربي، كتحط شي حاجة اللي هي خايبة. بحال دابا انت كطيبي بالروج وكيتفرجوا فيك بزاف ديال الناس، وخصوصا المغتربات والناس اللي في اوروبا وهذا، وحتى وليداتهم. يعني دابا بنت عندها 15 عام، كيفاش انت غتمشي تدخلي لها راسها ان راه ما خاصش الشراب تقربي ليه نهائيا، او غتقولي لها شوفي يا بنتي راه الواحد الا كان جالس ما خاصكش تجلسي، وهي كتشوف ما خاصكش تجلسي معاه لا كان كيشرب او فهمت. هي كتشوف ان واحد مغربية اللي كلشي متبعها وكدير هادشي اللي عادي، فهمتوا البنات؟ فالحاجه الوحيدة اللي خاصنا نديرو حنا كعيالات زعما كنربيو في الاجيال وهذا، ونبعدوا على التفاهة نهائيا. بحال هاد النماذج ما نبقاوش نطلعوا ليهم كاع المشاهدة نهائيا، ما نتفرجوش فيهم، ما نتفاعلوش معاهم، باش هكا نيت يغبروا كمامرهم من ال social media نهائيا. فماشي غير هي، راه كاينين بزاف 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 د الحوايج ولينا كنشوفوهم وكيضرنا خاطرنا منهم، خصوصا في تيك توك. عرفتوا شنو كاين؟ راه العجب ولا في تيك توك، راه واحد الحالة ولاو دايرين في تيك توك الدريات الصغار، العيالات كبار نيت كتشوفوهم كيديروا شي حوايج اللي هما خايبين، ما كيعطيوش واحد l'exemple لهاد الوليدات اللي يلاه طالعين، فهمتوا؟ يعني كيشوف وحده راه كبيرة راه بعقلها واش دايرة الحيحه في تيك توك، طبعا حتى هو راه كيمشي يقلدها. يعني دابا اشنو ولينا خاصنا نديرو حنا؟ لكن التربية ديالتنا في الاول راها déjà حنا في الغربة كنبغيو نربي وليداتنا احسن تربيه، كتجينا شوية صعيبة انه راكم عارفين المدرسة كيقراو مع الكور، في الخارج كيقراو مع الكور، يعني كيتلاقاو مع كور بزاف د الحوايج. donc باش انت غتعلميهم هذاك الشيء، يعني باش غتعلميهم تربيهم واحد التربية اسلامية، واحد وتزرعي فيهم تقاليد عربية وتقاليد مغربية، راه صعيبة علينا بزاف. فما بالكم دابا مع هاد ال social media واش ولا كيدور فيها، راه ولات اصعب واصعب واصعب. راه اللي كطلع شي وليدات اللي نقيين راه الشابو ليها. ولكن الحاجة الوحيدة اللي بغيت نقول لكم البنات، المهم انا كنقول بنات لان اغلبية كيتفرجوا فيا البنات، ما نبقاوش نطلعوا المحتويات التافهة. يبان لي فيديو في تيك توك نحيدو كاع نهائيا. يبان لي هاد خيتنا مثلا ولات كدير، انا بعدا حيدت لها متابعه من انستغرام، حيدت لها متابعه من اليوتيوب، حيدت لها متابعه من تيك توك، حطيتها دابا حيتاش بغيت نهضر عليها، ماشي باش نطلع المشاهدة. الحمد لله المشاهدة طالعه بها ولا بلا بها، يعني كنقدر نحط فيديو اللي ما كنديها كاع فيه، كنلقى زعما المشاهدة طالعه. اصلا انا كيتشافوا ليا غير فيديوهاتي القدام، اما هاد الجداد بقيت كنحطهم ما معولاش عليهم كاع نهائيا. pero شي حاجة اللي ضرتني انا، كيفاش كتعامل امام الشاشة وهي عارفه انها كت provoquer المغاربة بالفيديوهات ديالها باش هكا كينوض يبداو يعايروا فيها وهذا كطلع ليها المشاهدة. pero ما خاصناش زعما ما نبقاوش الجوكو ديالها، ما نمشيوش معاها في داكشي اللي باغا. صافي. درتي هادشي صافي نمحيوك نهائيا من السوشيال ميديا، لانه هادشي الولاد كت passer الوليدات الصغار ولات كت passer لهم واحد ال message اللي ما زوينش بتاتا، فهمتوا؟ يعني كتقول لهم نتوما طيبوا باش ما بغيتوا، ما كاينتي شكون، راه حتى انت مسلمة، راه هذاك ما خاصكيش تاخدي هذاك الروج، ما خاصكيش نهائيا تقيسيه بايدك، او بالاحرى كاع اذا ابتليتو فاستتروا، ولا تبليتي الله يستر، ولا كنتي كديري هذاك الشيء ما نديروش قدام الكاميرا، نطيب بيه بالستره والله يهديك. هادشي اللي كاين البنات. المهم كان الفيديو ديال اليوم بحال هكا، كنتمنى زعما نكونوا استفدتوا منه شي حاجة. الحاجة الوحيدة اللي بغيت نقول لكم هو contrôler وليداتكم، contrôler فاش كيتفرجوا، ن contrôler ريوسنا حتى حنا اشنو كنطلعوا، ونحاولوا اننا نمحيو شي نماذج من السوشيال ميديا. السلام عليكم.